وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا معشر المسلمين، اليوم يوم الجمعة. يوم الجمعة يوم عظيم عند الله تعالى، هو خير أيام خلق الله تعالى آدم عليه الصلاة والسلام، وفيه أدخل الجنة وأخرج منه، وفيه ساعة مباركة لا يوافقها عبد مسلم يدعو الله إلا استجيب له، كما ورد في الحديث عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة، فيه خلق آدم وفيه أدخل الجنة وفيه أخرج منها، فلا تقوم الساعة إلا في يوم الجمعة. أخرجه مسلم.